الله، اليوم ركبوا كبت الكبتات، ابوي غرفة الكبتات. بس بوبي حلوة صح؟ بس للحين ما كملت. شفتوا هذا اللي برا؟ هذا بسكره كله، بسويه بلكونة. شنو بعد؟ شنو في برا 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 برا. هذه غرفة أمين. طالع العيار، حطها بغرفتها. يلا عليك بالعافية. عادي. Hi. والله ما يفعلها الا البيت الخشبي، الله يعطيكم العافية. شوف شنو شريت، تينن هذه. حق تبديل البيبي، عجيبة. مو كل فايدة انتي، عندي مو كل فايدة انتي. شنو قاعد تفكر بوبي؟ شنو قاعد تفكر؟ ها؟ هذه الغرفة صارت غرفة ملابس الدادي على قولة خلود صغيرة. الغرفة هذه الله يسلمكم مسوينها لنا البيت الخشبي. عجيبة عجيبة عجيبة، وايد حلوة. شوفها. أنا وقرقعان بيت صير وميلان، عادت عليكم صيام كل سنة وكل عام. بدهم تحطي لي قطر يا عسل والسوالف هذه. بالعافية. مفيد. لا وين العسل بالضبط؟ وين العسل؟ هذا بهاني سبون الهبة، كل الناس صار عندهم هذا العسل لأنه وايد حلو طعمه، فايدته غير كذي ما يدبق، مثل ما دايما نفس كل مرة أقول لكم إنه سهل تفتحونه تاخذون منه وبعدين تقطون النايلون هذا البلاستيك. يعني بوبي تو ما صار له وايد قاعد يلعب، ما يضحكني، فجأة ينام، فجأة شي تلاقونه Hi, good morning, good morning بوبي، أزعجتك؟ أزعجتك؟ تك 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 تك. ها سلام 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 سلام. هي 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 هي. هذا آخر إصدار من جهاز هواوي. طبعا هواوي كل مرة يتفننون ويبدعون بإصدارات للموبايلات مالتهم. أول شيء اللون ينن، اللون وايد مميز. ثاني شغلة، في ثلاث كاميرات، عشان كذي التصوير وايد وايد professional، كأنكم مسوين Photoshop. في ثلاث كاميرات. الميزة الثانية وايد حلوة هالميزة، ان الشاشة كاملة full screen، يعني اذا صورتوا صورة تطلع لكم الصورة كاملة. وهني في كاميرا أمامية صغيرونة، بس هذه كلها شاشة نفتحها. والميزة الثالثة هي الكاميرا، شوفوا وضوح الكاميرا، شفتوا شحالاتها؟ كذي كذي. والميزة الرابعة الحلوة اللي هي ال wide angle. الحين مثلا أنا هذه الصورة العادية، إذا أنا أبي أصور أوسع من كذي، أبي أبين يمين ويسار وفوق وتحت أكثر، مجرد ما شفتوا بين لي كل شيء، كل شيء بين لي إياه. يعني حق صورة جماعية، حق مناظر، شيء عجيب. شوفوا التصوير شلون واضح، شايفين؟ شيء عجيب.